قبل ما نبدأ صلوا على النبي وما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة. حلوين. الجزء بيبدأ مع يون اللي بتوصل لجاي وبتخليه مصدوم منها جدا، وبيجي يرن على جون بتعرفه في انها مش عايزة تعرفه انها موجودة، وبتديله المال الكتير ده اللي بيكون سلفه لها من زمان، بس المبلغ ده بيكون كبير جدا وناوية تديه كتير عشان يحتاج المال لجون للجامعة ولكل حاجة، وبتيجي تمشي بيروح وراها على طول ومش ناوية تشوف جون علشان ده مش هيفيد بحاجة، وبتكون جت عشان تدفع له كل حاجة، وبيكون عاوزها تشوفه علشان هي اكيد وحشته جدا، بس بتكون رافضة وبياخد ماله اللي اداه ليها، وبيجي ماشي بتستغرب انه سلفها المال بسهولة كده من زمان، وشايفة في انه اكيد فاهم احتياجات الكل، وبتبكي وبتديله المال وبتمشي، وبيكون مش عارف يشرح لجون ازاي، واللي فجأة بيكون موجود وبيشوف امه اصلا بس بيكذب نفسه، فسام بيكون بينشر ملابسهم دي وبيحاول يرتاح، بس فجأة فونو بيرن ومش بيرد وبيرتاح، ولنا جون وجون بييجوا وبيلاقوا انه نايم، وبيحاولوا يفوقوه على طول، وبيرد على فون من امه علشان سوي راحت تشوفه في المطعم، وبيلاقي انها اختفت، وبيروحوا يدوروا عليها ولا بيلاقوها عند جاي كمان، وبيروح يدور عليها مع جون وجون، والحاف انها بتكون رايحه في التاكسي اصلا، وسام بيلاقي كتير عليها وبيدوروا في المنطقه، وهي بتوصل المحطه وهي خايفه جدا، وبيوديها للشرطه واللي بيكون ووك موجود برضه ومش عارفها، فسام بيدور عليها كتير وبيرن على ووك بس بيفتح عليه وبيعرفه، وبيشك ان دي هي سهيل واللي بيعرفها بالفعل، فبيوصل معاها وبيفرحوا كتير، وبتروح تحضنه وبيلوم عشان جت لوحدها وكانوا قلقانين عليها، وكوان بتيجي هنا وبتفرح انها موجوده وبترفض انها تمشي من غير سان، بل بتلومهم عشان مش بيحياه كمان، وبتجيب اللوم تاني على سان كعادتها، وكانت شايفه في انها تحاول تسامحه عشان خاطر سوي، وعشان كده بيزعق فيها علشان هي ما اتصلتش بيه وقت جوازها او انجابها لسوي، ومش عاوزها تكون موجوده، وهي بتفضل تجيب اللوم عليه على موت اخته زمان، وبيصرخوا، وعلشان كده ووك بيطلعها على طول، وسام بيكون مصدوم، وكلهم في حاله صدمه، وبيمشوا مع سان، وجاب بيهتم بسوي، فبيمشي وراه، وجون بتروح توقفه ومش عاوز حد معاه، واللي بيكون حاسس بيه هو جون طبعا، فكوان بتروح تتكلم مع ووك وشايف انها ضعيفه عشان مش بتعترف باخطائها، ولما بيزعق فيها بتضربه بالقلم، وبيعرفها في انه طلقها وعمل فيها معروف اصلا، وده علشان كان بيحبها، ورغم كده هي بتكون شخصيه انانيه، وبيبان انها ضحت عشانه، وان في يوم الحادث ما كانش في البيت، وازاي يكون شرطي في كل الاوقات كده، وعشان كده بيعرفها في ان لما بنته ماتت ده حصل، بس سام برضه ابنهم، وازاي ما فكرتش انه كان بيعيش حياته طول الفتره دي، واللي سببت له عقده اصلا، وهو بيجيب كل كلامها في دماغه، وبيكون مش قادر يتخلص من كل ده من صغره لغايه دلوقتي، فبنيجي لليله وبيكون ماشي وبيروح بيحاول يبان انه كويس وسط ما جون بيتكلم مع جون عن اللي حصل، وانه ازاي سامح امه اصلا، ومن هنا جون بيكلمها وبيفكره بكلام سان ان في علاقات سامه وفيهم قصده حاليا، فبيعدي اليوم بدري وبيمشي من غير ما حد يشوفه علشان يمشي لوحده ويتخلص من اللي عليه ده، فبيتفاجئوا باللي حصل، وجون مش عاوز ان سان يتضايق من امه وقلقان عليه، وبتفكر ازاي تخليه كويس، واللي بيكون نايم في الفصل وجون بيديله طعام وبيسيبه نايم، فبيعدي الوقت وجون بتروح وبتعرف وراح فين، وبتحاول تديه طعام كل شويه وبتهتم بيه، ولما بينزل وهو مروح جون بيكون مستنيه اصلا، وبيروح يمشي معاه عشان اكله من غيره، ومش عارف يتصرف ازاي كده لغايه امتى، وبيعرفوا انه بيعيش مع ابوه اما هو بيكون ما عندوش حد اصلا، فحاله مش هيكون اصعب منه، وان امه قالت انها ترجع بعد ما يبقى معاها مال، بس هو بطل يصدق ده وعاوزه يرجع تاني ويتجمع معاهم، فبيعدي اليوم مع جون وهي جايبه طعام لسان كعادتها، ودهم مستغربه منهم، وبتفكر في ان ده المعجبه بيه وهتسيب جون، بس بتوقفها وبتطلب منها طلب، وهنا سام بيجي وبيشوف الطعام اللي بيجيبه وبيلاقي في انها عايزاه ياكل ويفرح، فبيعدي الوقت في الجو الممطر ده، وسام اللي بيكون مش مع اي مظله ومش بيلاقي اي مكان يشتري منه، وبيكون مش عارف يمشي ازاي، وجون بتشوف المطر وبترن على سان بما انه لسه بره، في حين ان جاي بيفكر في المال اللي اخده من هيون، ومن هنا سام بيوصل عند المطعم وهو غرقان كده وبيجري عشان يوصل وهو تعبان، وفجأة جون بتديله مظلة وبتشوف إذا أكل ولا لأ، وبتخليه يدخل عشان ياكل بس بينكر، وبيعرفها في إنه بيتجنبها عشان مكسوف منهم بما إنهم شافوه بيتخانق مع عمه، وده مش بيهمها وبتخليه يدخل على طول، فبيروح يشوف اللي موجود، وبتقرر تديه الطعام اللي بيحبه بما إنه ماكلش معاهم من فترة، وبياكل بالفعل وبيكون مبسوط بالطعام ده، بس بيبكي وبيحاول يمسك نفسه،
وبيكونوا جنبه على طول حتى ووك، وبيفرحوا انهم مع بعض في الحزن دايما كعيلة، وبيفرحوا كمان، فبيروحوا يتجمعوا مبسوطين انه رجع معاهم من تاني، وبتأسف ليهم وبيعرفهم في ان اخته سجونغ وحشته، وجون بتكون عاوزة تشوف امها اللي ما شافتهاش قبل كده اصلا، وكمان جون بيكون امه وحشته، وكل واحد بيقول اللي جواه وبيفرحوا، بس سام بيكون تعب، فبنروح لجاي اللي بيكون سرحان ومش عارف يعمل ايه، وجون بتجيله علشان سام عنده حمى وتعبان وبيهتموا بيه، وبيقرر يسهر معاه، وكل واحد فيهم بيهتم بيه في فترة معينة، وكمان ووك بيفتكر كلامه مع كوان اللي بتجيب اللوم عليه لسه، وبتعرفوا انها رجعت عشان سان، خصوصا ان سوهي شبه سجونغ ومش عارف يكون قاسي معاها وبيحزن على حاله ده، فبيعدي الوقت وسام بيفوق وبيلاقي انهم كانوا بيهتموا بيه، فبيطلع بيطمنوا عليه، ووك بيقرر ياخده معاه، ومن الواضح انه راح لسول علشان يزور اخته سجونغ بعد ما فات وقت طويل، وبيعرفه انه كويس حاليا ومش مهتم بكلام امه، بس ووك بيكون حاسس بيه علشان سمع الكلام ده كتير حتى لو كان كذب، وبيقول له في ان اللي حصل لسجونغ مش غلطه علشان ده حصل بسبب انهم كانوا لوحدهم بس مش اكتر، ومش لازم يجبر نفسه على اي حاجه، وخصوصا في معاملته مع سوهي وانه يتعامل زي ما قلبه يعرفه، وبيكونوا ناويين يجزروها هما الاتنين اصلا. فبنروح لجون اللي بيمارس الرياضه، وسن اللي بيذاكر، وجاي اللي بيجهز الطعام، وكلهم بيستعدوا عشان يفطروا، وبيشوفوا ابن خالته وبيفرحوا بيه، وبتعرض عليهم انهم ياكلوا اللحم سوا، وده عن طريق ام بارك دال، وبتفضل تشجعهم بالطعام ده، وبيقرروا يتقابلوا بالفعل وهتقدم لهم الطعام علشان تروحوا تاخدوا من اخو جون معلومات وانه يتقربوا من بعض اصلا، وبالفعل هنا بيوصلوا في المطعم الغالي ده، وبيروحوا ليهم وبتخليهم يطلبوا الطعام، بس امها بتكون معجبه بسان جدا، وبتقرر ان دال تختار الطعام على مزاجها وهي مكسوفه جدا، بس امها بتطلب ده بدلها اصلا، وبالفعل بيروح عشان ياكلوا، وبتتكلم على دال اللي بتتكسف كتير من كلام امها اللي بتقلل منها، بس سام بيطمنها على درجات الرياضه بتاعتها اللي اكيد هتترفع، وامها بتشكر فيها جدا وبتكون مصدومه اصلا، فبتروح تتكلم معاها ومش عاوزه انها تعملها بشكل وحش قدام اصحابها، بس هي بتكون شايفه في انها صح علشان هي عايزه ملاحظاته، وبتفضل دال حزينه عشان هي بتحسسها في انها غبيه جدا، وبيروحوا تاني سوا، وبتشوف انها بكت وبيضحكوا اما بيوصلوا، وجون بتروح تركز فيها، ولما ما بتمشي جون بيجي يتكلم جون بتوقفه على طول، وبيقرروا يمشوا يروحوا الشاطئ ده، وبيجروا يستمتعوا شويه حلوين، وسام مركز مع جون وبيعتذر الملاحظات دي وبتشكره وعاوزها تستمتع معاهم، وبتفضل تبرر اللي حصل، وبيفكرها بانها بتساعد الاشخاص وانها كويسه اصلا، وبيخليها تفكر في ان امها هي انسانه بتغلط برضه زي ما هو بيعمل، وجون بيشوف ان دال معجبه بسان وبيضايقها، وفجاه خالته بترن عليه وبيقرر يروح يزورها، ودال بتمشي برضه، وبيفضل سام مع جون، فجون بيوصل ليها والممرضه بتعرفه في انه شبه امه، وبتقول انها زارتها من ايام، وبتصدم جون جدا ومش مصدق في ان امه جت اصلا، فجاي بيوري المال لوك ومستغربين ان هيون جت من غير ما تشوف ابنها جون، ومش عاوز ان جاي يعرفه علشان ده ماله اصلا، بس جاي عاوزه يعرفه كل حاجه، وهو بيكون سامحهم عشان خالته قالت له كل حاجه علشان ما تحسسهوش انه مدين لحد فيهم بالمال، وبيكون حزين كتير وبيمشي علشان كان عاوز يشوف امه وبيبكي جدا، فجون بتكون ماشيه مع سان وبتتكلم على ان جون لازم يتقرب من دال، وبتروح تركز في البحر بس بيمسك ايدها بدل ما تقع، وهو بيركز فيها وهي ماشيه تتكلم على دال اللي انتبه جون على طول، بس هو مش واخد باله، وعشان كده بيروح يعرفها في انها مش عارفه برضه، وبيشدها وبتقع فوقه وبيركزوا ببعض وقلبهم بيدق، والجزء بيخلص على هنا، فما تنسوش اللايك واشتراك في القناه وتفعيل الجرس حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي، تابعونا، سلام.